السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي الكرام، كي دايرين؟ كلشي بخير وعلى خير؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير فين ما كنتو كتابعونا. اليوم ان شاء الله غادي نديرو لكم واحد الفيديو خفيف ظريف على هذا التليفون هذا اللي كتقدموا لنا شركة هواوي Y5P. كلشينا كنعرفوا هذا التليفون هذا. هذا التليفون بالنسبة للناس اللي عزاز عليهم التليفونات اللي صغار في الحجم، هذا هو التليفون اللي كيناسبهم. المهم باش ما نكثروش الهضرة عليكم، التليفون ديالنا هو هذا. غنحلو هاد الكرتونه باش تعرفوا شنو تيجي فيها. تيجي فيها الهاتف ديالنا هو هذا، خلوه هو الاخر نورو واش تيجي في الكرتونه. كرتونة نعامس تيجي فيها شنو هذا؟ تيجي فيها واحد الميكا زعما هادي باش protection ديال l'afficheur. ما بقى تيستعمل هادشي حتى شي واحد. الناس دابا راه تيديروا l'incassable ديال الدجاج، هادشي ما تيستعملو حتى شي واحد. هذا الكتيب اللي ما تيقرا حتى هو حتى شي واحد. وهادي الابره اللي تتوتر لينا كاملين وما تيبقى يستعملها حتى شي واحد. وهادي تخرميزه، والتالي تخرميزه. والمهم هو تيجينا chargeur عادي و câble USB. صافي، هادشي اللي كيجينا في العلبة. les écouteurs حتى هما ما كاينينش. غتقول لمول المحل راه ديتي ليا les écouteurs ولا شي حاجة، راه ما كاينينش les écouteurs، ما تخاصموا مع حتى شي واحد. هادشي اللي طلعه التليفون هو هذا كما كتشوفوه الشكل ديالو هنا. واخا يبان لكم بحال حرش راه ملس. التليفون هو هذا، فيه كاميرا وحده، فيه الفلاش، فيه واحد الميكرو هنا، ال jack عنده داروه الفوق ولتحت USB باش تشارجي التليفون، والميكرو الجناب ال chariot ديال les cartes SIM، وهنا ال power مع الصوت volume up وال volume down. هذا هو التليفون ديالنا. كاميرا سيلفي ها هي. التليفون ديالنا هو هذا. هذا التليفون هذا كيجينا بواحد الشاشة صغيرة شيئا ما، تقريبا 5.5 pouces، من نوع IPS LCD. كيجينا بالاندرويد 10. التليفون ما فيهش Play Store، باش تعرفوا Play Store راه ما فيهش، ها هو فيه AppGallery هنا كيف كتشوفوا. كيجينا processeur عادي جدا، MediaTek Helio P22، processeur عادي قاضي الغرض، ماشي ميت تاني وانما قاضي الغرض وصافي. ما تسناش بيه تلعب به ولا دير به شي حاجة، استعمال عادي ديال مواقع التواصل الاجتماعي، المهم استعمال عادي. التليفون كيجينا بنسخه واحدة في السوق اللي هي 32 جيجا و 2 جيجا في la RAM. غادي تلقاو الثمن ديالو، خليو الثمن حتى الاخر ديال الفيديو. كيجينا بالكاميرا الاساسية والوحيده 8 ميجا بكسل والسيلفي 5 ميجا بكسل. كيجينا بواحد ال carte wifi من نوع N، carte wifi عادية، NFC ما فيهش، ال compas ما فيهش. بالنسبة للناس اللي كيستعملوا التليفون باش يحددوا به اتجاه القبلة ولا، ما فيهش ال compas. و micro USB يعني ما كاينش Type-C حتى هو. وكيجينا بواحد البطارية اللي ناقصه شوية، 3020 ملي امبير، بطارية عادية ماشي شي بطارية ضخمة، ولكن راه متلائمه مع التليفون لانه التليفون صغير و l'afficheur صغيرة، راه compatible معاه. التليفون غادي تلقاوه تقريبا في الاسواق المغربية ب1000 درهم، الثمن ديالو 1000 درهم في الاسواق المغربية. هذا هو التليفون ديالنا. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، ودعمونا بشي abonné وبارطاجيو هادشي مع اصحابكم، وحتى شي فيديو اخر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.